السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ٹی ایس ورلڈ کے تمام ناظرین، امید ہے آپ لوگ بہت اچھے سے ہوں گے۔ سردی کے موسم میں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو جمعہ کے دن کی خوب برکتوں سے مالا مال فرمائے۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ میں بڑی محنت و مشقت کے بعد آپ کی خدمت میں لے کر کے حاضر ہوں سورہ کہف کی تلاوت کو اور اس کے چند فضائل کو۔ دوستو، آپ نے سورہ کہف کے بارے میں بہت ساری ویڈیوز دیکھی ہوں گی، سنی ہوں گی، اور آپ نے کتابوں میں پڑھا ہوگا کہ سورہ کہف اپنے اندر کتنے فضائل رکھتی ہے، کتنے خاص فائدے رکھتی ہے۔ یہ تو آپ نے حدیث کے بارے میں بھی سنا ہوگا۔ حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان، اگر کوئی بھی انسان سورہ کہف کی تلاوت کو جمعہ کے دن، خاص کر جمعہ کے دن اتنی تاکید کی گئی ہے، اگر جمعہ کے دن کوئی بھی ضرورت مند انسان، کوئی بھی حاجت روا انسان، کوئی بھی پریشان انسان اگر جمعہ کے دن خاص کر اس سورہ کہف کی تلاوت کو کر لے یا اس سورہ مبارکہ کو سن لے، تو میرا یہ ماننا نہیں بلکہ تمام تر علماء کا یہ عقیدہ ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، کیونکہ دنیا کی بات فیل ہو سکتی ہے، ہمارے اور آپ کے نبی کا فرمان نہیں بدل سکتا۔ تو دوستو، اسی طریقے سے آپ اللہ اس کے رسول کی ذات پر مکمل بھروسہ رکھنے کے بعد، یقین کامل رکھنے کے بعد آپ اس سورہ مبارکہ کو سنیں۔ اس سورہ مبارکہ کی فضیلت سب سے بڑی یہ ہے، اگر کوئی انسان جمعہ کے دن سورہ کہف کو سنتا ہے یا پڑھتا ہے تو اس جمعہ کو اگر آپ نے سنا، آنے والے جمعہ کے درمیان جو گناہ آپ سے ہو جاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ غفور الرحیم ہے، اس سورہ مبارکہ کی برکت سے آپ کے تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ اور آپ جب دنیا سے جائیں گے اور سورہ کہف کی تلاوت کرتے کرتے یا سورہ مبارکہ کو سنتے سنتے جائیں گے تو آپ کی قبر کو روشن کر دیا جائے گا، آپ کی قبر سے عذاب کو دور کر دیا جائے گا۔ اس سورہ مبارکہ میں اتنے فائدے، سورہ کہف کی تلاوت کرنے یا سننے والے کے لیے اتنے ہزاروں کروڑوں لاکھوں بے شمار فائدے ہیں، آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ ہم نہیں جانتے اس کے بارے میں کہ سورہ کہف میں کتنے بے شمار فائدے چھپے ہیں، کتنے بڑے بڑے راز اس میں سے پوشیدہ ہیں، لیکن چند فضیلتیں آپ کی ہم نے خدمت میں رکھی ہیں۔ انشاءاللہ آپ دل جوئی کے ساتھ اس سورہ مبارکہ کو خاص کر جمعہ کے دن آپ سن لیا کریں۔ میرا یہ ماننا ہے کہ کوئی بھی انسان جمعہ کے دن سورہ مبارکہ کو، سورہ کہف کو دل سے سن لیتا ہے تو اس کی تمام حاجتیں اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جاتی ہیں۔ اگر آپ کاروبار کو لے کر کے پریشان ہیں، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ میری مرضی کا کوئی کام ہو جائے، آپ یہ چاہتے ہیں، میں کام بہت سارے ہوتے ہیں لیکن میں جو کام کرنا چاہتا ہوں میرا وہ کام نہیں بن پاتا، بگڑ جاتا ہے، بنتا ہے، بگڑ جاتا ہے، لیکن آپ سورہ کہف کی جمعہ کے دن تلاوت کر کے دیکھیں۔ اگر آپ پڑھنا نہیں جانتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے، بس اس سورہ مبارکہ کو آپ سن لیا کریں۔ اگر آپ جمعہ کے دن سورہ مبارکہ کو 7 بار سنیں گے، 7 بار، تھوڑا ٹائم قربان کرنے کے بعد 7 بار سن لیں، چاہے جمعہ کی نماز سے پہلے، چاہے جمعہ کی نماز کے بعد۔ یہ قرآن مقدس تو وہ ایسی پاکیزہ کتاب ہے، اس میں تو شک و شبہ کی کوئی بات ہی نہیں، کوئی گنجائش ہی نہیں ہے، بلکہ ہر مرض کا علاج ہے، ہر مصیبت کا حل ہے، ہر پریشانی کا توڑ ہے، ہر جادو کا کاٹ ہے، ہر بندش کا خاتمہ ہونے کے لیے آپ کے لیے سورہ کہف ہے۔ تو آپ دل سے اس سورہ مبارکہ کو، سورہ کہف کو بس نیت کر لیں، انشاءاللہ آپ ہمیں ہر جمعہ کو، اسی جمعہ نہیں بلکہ آنے والے جمعہ کو، پھر اس سے آنے والے جمعہ کو، ہر جمعہ کو اس سورہ مبارکہ کو یعنی سورہ کہف کو سننا بھی ہے اور آگے زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر بھی کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ہمارے ذریعے ہمارا کوئی بھائی اگر قرآن پاک کی سورہ کہف کو سن لیتا ہے تو اس کے بے شمار گناہ بخش دیے جائیں گے اور اللہ پاک اسے بے شمار نیکیوں سے مالا مال فرمائے گا۔ تو دوستو، نیت کر لیں انہی فضائل کے ساتھ، انہی فضیلتوں کے ساتھ کہ آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ سنیں گے بہترین انداز میں سورہ کہف کی تلاوت کو۔ بس ہم سنانے جا رہے ہیں آپ کو بہت پیاری سریلی آواز کے ساتھ، اچھے مخارج کے ساتھ سورہ کہف کی تلاوت کو آپ لوگ دل لگا کر سن لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الذی انزل علی عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قیما لینذر بأسا شدیدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا
ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم يقولون إلا كذبا فلعلك باخر نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها سعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذا والفتية إلى الكهف وقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين يحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شتتا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتذرتموه وما يعبدون إلا الله فأبوا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوسيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولا مليت منهم رعبا وكذلك بعثناهم لتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما وبعد يوم قالوا ربكم عالم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم يظهروا عليكم يرجموكم ويعيدكم في ملتكم ولا تفلحوا إذا أبدا وكذلك عاثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم عالم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي يعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض يبصر به وأسمع
ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولا تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره وكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح سعيدا ظلقا أو يصبح ماء فلا تستطيع له طلبا وحيد من ثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولو تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولايات لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح حشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقية الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير عملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب
هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دونه وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عددا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. وربك الغفور ذو الرحمة لو يأخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضيا حقبا فلما بلغ مجمع بينهما نسي حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتينا غدانا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذا أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا عاصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى حدث لك منه ذكرا. فانطلق حتى إذا ركب في السفينة خرقها قال خرقتها لتغرقها لا لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
فانطلق حتى إذا لقي غلاما فقتله قال قتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلق حتى إذا أتايا أهل قرية استطعمها أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. ويسألونك عن القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمية ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين ووجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. قال ما مكني فيه ربي خير فاعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين السدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا. قال آتوني يفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعد ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم.